حقوق الانسان كلش مهمة بالنسبة لنا. يعني شنو خلي الرجل يتزوج رجل، ما بيها شيء، وخلي المراة تتزوج مرة، واذا المراة تزوجت مرة شنو يعني؟ عادي بالنسبة استاذ، بالنسبة للقصف الاخير والنساء والاطفال اللي تحت الركام. ايه، وبالنسبة لحقوق المراة، احنا مهمة بالنسبة لنا حقوق المراة وحقوق الطفل. شنو يعني مرتك ترقعك بالنعال؟ خلي مرتك ترقعك بالنعال، شو تريد تسوي المراة خل تسوي، بكيفها، ماكو مشكلة. احنا عندنا اهم شيء حقوق المراة وحقوق الاطفال، اهم شيء عندنا الاطفال والمراة، المراة لا. استاذ، الاطفال والنساء اللي تحت الركام شنو؟ وبالنسبة لحقوق الحيوان، احنا اهم شيء عندنا حقوق الحيوان، احنا لازم نحافظ على الحيوانات. شنو حيوان بزون يركض بالشارع تركضون وراه بالطابوق والنعل؟ وين صار هاي؟ اهم شيء عندنا الحيوان، الحقوق الحيوان يجب. استاذ، القصف الاخير، الابرياء والقتلى والجرائم الاخيرة شنو؟ هذا لفونا اياه شي يسوي، دزونا اياه لاهله. صرنا عمر نضحك عليهم بهاي الاشياء، تردون تفروها علينا.